السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. والنهاردة هنعرف مهارة ضرب الأعداد في خمسة وإزاي هنتم إجراءها في ثواني معدودة بسيطة. أي عدد مهما كان العدد مكون من رقمين أو ثلاثة أرقام أو أربع أرقام أو خمس أرقام سواء كان زوجي. وطبعا هنشوف الأعداد الفردية برضو إزاي إن احنا نضربها، وإيه القاعدة وإيه الطريقة، وهنكتب الفكرة وهنكتب طريقة مبسطة في النهاية. تابعوني من أول الفيديو لآخره، الكل إن شاء الله يستفيد. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. والباحث على مهارات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان مهارات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. بداية عايزين نضرب 86 في 5. 86 في 5 نلاحظ ان العدد زوجي، واحنا بنعلم ان الاعداد الزوجية بننظر لخانة الاحاد. خانة الاحاد هنا بتدل على اعداد زوجية، لو كان فيها صفر او اتنين او اربعة او ستة او تمانية يعتبر العدد كله عدد ايه زوجي. طيب هنعمل ايه هنا؟ العدد كله ككل هنبتدي ننظر له. 86 ده نعمل ايه؟ نوجد نصفه، نصف ال86. ازاي نجيبه؟ طب افرض مش عارف، دي معناها برضو ان احنا بنقسم على اتنين. نصف ال86 دي معناها ان انا بقسم العدد ده على الاتنين. هنا 8 على الاتنين بتساوي 4، والستة على الاتنين فيها كام؟ الثلاثة. أصبح معاك العدد الأخير هنا 43. طب بنعمل إيه؟ نضيف صفر. نضيف إيه؟ صفر للعدد أمامه كده. بس دي عملية الضرب في 5. طب ليه؟ إحنا بنقسم العدد على الاتنين، يعني نوجد نصفه، وبعد كده بنضربه في 10. هي دي الفكرة. طب نشوف كده مسألة أخرى عشان تشوف المهارة للنهاية، عشان تقدر توصلها لغيرك إن شاء الله. طيب هنا دلوقتي إحنا هنعمل إيه؟ اللي هنا العدد ده كله كام؟ ال108. ال108 ده هبتدي إن أنا أوجد نصفه. نصفه يعني إيه؟ يعني أقسمه على الاتنين. نصفه يبقى بقسمه على الاتنين، يبقى العشرة دي على الاتنين فيها كام؟ 5. والتمانية على الاتنين فيها كام؟ 4. يعني إذا العدد هنا هيتكتب كام؟ 4 وإيه و50. واتفقنا بنضع أمامه كام؟ صفر في الآحاد. يعني إذا العدد كله 540 هي حاصل ضرب ال108 في 5. طيب نشوف المسألة اللي بعد كده رقم 3 ونشوف عشان نقدر نكتب الفكرة هنا مع بعض. هنا عندي العدد كله كام هنا؟ 7386. احنا متفقين ان احنا هنوجد نصفه، يعني نقسمه على كام؟ على الاتنين. طب هتقول له ازاي ان انا اوجد نصف العدد ده كله؟ هنا عادي في منتهى البساطة. هنا السبعة امشي مع عدد. السبعة نصها كام؟ هتقول لي مش عارف. هقول لك قبل السبعة العدد الزوجي كام؟ 6. طب الستة نصه كام؟ 3. والباقي هنا كان فيه واحد لأنها كانت 7. فأصبح العدد ده كله تقراه مع بعضه كده بقت دي كام؟ 13. طب ال13 نصها كام؟ نقص من ال13 واحد، والواحد اللي اتنقصه حطه هنا للخانة اللي وراه. أصبح دي 12. 12 نصها كام؟ 6. جميل. بقت دي 18 نصها كام؟ 9. 6 نصها كام؟ 3. طيب يبقى العدد هنا تكتب 3 ادي 6 9 3. متفقين ان احنا نضع ايه في امامه؟ نضع الصفر. يعني اذا العدد ده لو جينا ان احنا نقرأه هيكون معانا كام؟ 36930. فكرة ان احنا بنقسم العدد على 2 ثم نضربه في 10، او للسهولة بنقول ان احنا بنوجد نصف العدد ونضيف صفر امامه. طبعا بننتقل إلى لو كانت الأعداد فردية، يعني عندك 47 ده عدد فردي وبحكم عليه من الآحاد. هنا في 7 العدد الفردية، الآحاد يكون فيها 1 3 5 7 9 أعداد فردية. طيب إزاي إن أنا أقدر أتصرف؟ عادي خالص. هنجيب نصف العدد ده. نصف العدد ده يعني تقسم على الاتنين. هتقول الله، طب هنا الأربعة أنا أقدر أجيبها النص بتاعها 2 ماشي، لكن السبعة أجيبها إزاي؟ السبعة نصها كام؟ خلي بالك من فضلك هنا. هقول لك الفكرة والطريقة. هنا أنت عندك زي ما اتفقنا الأربعة نصها 2. جميل جدا. طب السبعة دي هتعمل إيه؟ تنقص منها واحد. تنقص منها إيه؟ واحد. لما تنقص منها واحد تبقى كام؟ هنا 6. طب الستة نصها كام؟ 3. يعني إذا هتبقى 23. طيب وبعد كده حط قدام الآحاد كام؟ 5. هنا بنحط قدام الآحاد إيه؟ 5 للأعداد الفردية، لكن الأعداد
زوجية هتحط أمامها إيه؟ صفر. فناخد بالنا من الموضوع ده. طيب هنا هنعمل إيه؟ يعني أنت إذا في البداية إن أنت بتنقص واحد، بتنقص واحد من العدد ده. يعني العدد ده عندك كام؟ 7 3، هنا تبقى كام؟ 4. جميل، نقصنا واحد على طول. أنت بتنقص إيه؟ واحد. جميل. فأصبح معاك العدد ده هو ده اللي هتوجد نصفه. طب هنا نصف السبعة كام؟ هنا 3 والباقي واحد. جميل، بقت 13. نصها كام؟ 6 والباقي هنا واحد، بقت 14. نصها كام؟ 7. وتحط ايه؟ الخمسة أمام العدد. تمام. طب نشوف واحدة تانية هنا، وهنشوف الفكرة، وهنشوف طريقة تانية أسهل من دي. لو ليه أنا عطيت الطريقة دي؟ عشان هنا وأنت بتعلم طفلك، في طالب ما بياخدش لسه، ما خدش الفاصل العشري، فبالتالي مش هينفع نشرح له الفاصل العشري، هنحلها له بالطريقة دي. لكن أنا ممكن أحلها بطريقة أخرى في وجود الفاصل لطالب درس الفاصل العشري. هعلمك الطريقة، تابعني. نشوف دي الأول. إحنا في البداية بنعمل إيه؟ بننقص واحد من دي، تبقى دي كام؟ 4، لأن إحنا بننقص إيه؟ بننقص واحد. جميل جدا. بعد كده بتجيب نص العدد. نص التمانية كام؟ 4. ونص التسعة 4، ومعانا هنا الواحد. بقت نص العشرة كام؟ 5. ونص الأربعة 2. يبقى العدد اللي معانا 4 4 5 2. واتفقنا بنضع ايه في الأول؟ بنضع الخمسة. جميل. طيب هنا قبل ما اخد الفكرة، هنا هقول لك ممكن ان انت تحلها بشكل اخر. ازاي؟ يعني عندك مثلا ال47 دي لطالب درس الفصل العشري، فممكن تعطيها له، بيقدر ان هو يتحكم فيها. ازاي؟ هنا عندك ال47 هنا على طول بدون ما تجيب نصها مباشرة. طب هنا الأربعة نصها كام؟ 2. والسبعة نصها كام؟ 3 ونصف. 3 ونصف. طيب انت بتبقى العدد ده كده جاي لك 23.5 تحطه زي ما هو بدون الفاصل العشري ده. يعني هنا يبقى الناتج بتاعنا ادي 2 3 5. اصبح هو ده العدد، لان انت بتقسم، جيب نصف العدد وترجع تعمل ايه؟ تضربه في 10. فانت جبت نصف العدد 23 ونصف، لما تضربه في 10 هتضرب ده في كام؟ تضرب في 10. طبعا الفاصل العشري بيتحرك خطوة، يبقى بالتالي الفاصل العشري ده هيتحرك، هيبقى هنا. يعني هيبقى ملوش أي وجود، هيبقى العدد عدد صحيح 235، وهكذا في باقي المسائل المتواجدة معانا. طيب يبقى الفكرة هنا نفس الفكرة، إن إحنا بنعمل إيه؟ هنا سواء في الخطوة الأولى دي كنا بنعمل إيه؟ نطرح واحد لجعل العدد زوجي، ثم نوجد نصف العدد ونضيف الخمسة. فبالتالي هتكون الفكرة إن إحنا بنطرح واحد لجعل العدد زوجي ونوجد نصفه ونضيف إيه؟ الخمسة كما فعلنا. أو ممكن إن أنت توجد نصف العدد مباشرة ونحذف الفاصل العشري، هذا في حالة دراسة الطالب للفاصل العشري. أتمنى لكم أن تكونوا استفدتم من حلقة النهاردة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.